إذن المد يكون لللام وليس للواو، فنقول الصلاة الصلاة. إذن لدينا علامتين، العلامة الأولى مكان رسم الألف الصغيرة، إذا كانت قبل الواو إذن المد ليس للواو، إذا كانت بعد الواو المد للواو. والعلامة الثانية هي التاء في نهاية الكلمة، إن كانت مربوطة فالكلمة مفردة، وإن كانت مفتوحة فالكلمة جمع. من خير. ننتبه من عدم ضم الشفتين وحصر الصوت داخل الفم، فلا نقول خا خير وهذا خطأ، والصواب خا. الجيم دائما مخرجه مقفل، احتكاك بسيط بين وسط اللسان ووسط الحنك الأعلى يعطيني هذا الصوت جي جو جا. ومن الخطأ أن يقال جا جو جي، فهذه جيم عائمة. تجدوه. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، حياكم الله في درس جديد من سلسلة تعلم التلاوة برواية حفص عن عاصم من طريق الشاطبية، ومع سورة البقرة الجزء الأول الحزب الثاني من آية 110 إلى آية 112 حرفا حرفا وصولا للإتقان بعون الله وتوفيقه. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وأقيموا الصلاة. وأقي لدينا يا ساكنة ما قبلها مكسور فهو مد طبيعي بمقدار حركتين. مو لدينا واو ساكنة ما قبلها مضموم، تلاقى بعدها لفظا حرف مشدد وبداية التجديد سكون، إذا تلاقى ساكنين أولهما حرف مد يحذف حرف المد منعا من التقاء الساكنين، فننتقل من ضمة الميم إلى تجديد الصاد فنقول وأقيموا الصلاة. اللام شمسية مدغمة بالصاد وهمزة الوصل تسقط في درج الكلام. وأقيموا الصلاة. نرقق اللام ونخلصها من تفخيم الصاد، فلا نقول الصلاة إلا برواية ورش. الصلاة. لدينا ألف صغيرة ما قبلها مفتوح فهو مد طبيعي، نلاحظ أنه مرسوم قبل الواو، إذن المد يكون لللام وليس للواو، فنقول الصلاة. والتاء المربوطة في نهاية الكلمة تدلني على أن الكلمة مفرد وليست بجمع، إذن لدينا علامتين، العلامة الأولى مكان رسم الألف الصغيرة، إذا كانت قبل الواو إذن المد ليس للواو، إذا كانت بعد الواو المد للواو. والعلامة الثانية هي التاء في نهاية الكلمة، إن كانت مربوطة فالكلمة مفردة، وإن كانت مفتوحة فالكلمة جمع، إذن الكلمة تقرأ هنا الصلاة. وآتوا الزكاة. لدينا ألف ساكنة ما قبلها همز مفتوح فهو مد بدل يمد بمقدار حركتين. وآتوا ننتقل من ضمة التاء إلى تجديد الزاي، حرف المد يسقط منعا من التقاء الساكنين. وآتوا الزكاة أيضا الألف هنا مدية بمقدار حركتين، والواو لا تنطق. ولدينا العلامة الثانية وهي التاء المربوطة، ووقفا نقف عليها بهاء ساكنة فنقول الزكاة مع إعطاء المد العارض للسكون حقه 2 4 6 حركات. حال الوقف لدينا جيم جواز الوقف. ولو وصلنا لبقي المد على طبيعته بمقدار حركتين، وعادت التاء إلى الفتحة. وآتوا الزكاة وما ألف ساكنة ما قبلها مفتوح فهو مد طبيعي. تقدموا نرقق التاء نفخم القاف، ونرقق الدال مع إتمام الكسر. تقدي مع التجديد. تقدموا لدينا واو ساكنة ما قبلها مضموم فهو مد طبيعي. ننظر للحرف الذي يليه مباشرة نجده متحركا، إذا يقرأ المد الطبيعي دون حذف. وما تقدموا لأنفسكم. نحقق الهمزة، لدينا نون ساكنة وبعدها حرف الفاء فالحكم إخفاء حقيقي مع غنة كاملة مرققة. لأنفو نقترب كثيرا من مخرج الفاء، نضع أطراف الثنايا العليا على بطن الشفة السفلى. لأنفسكم. نتم ضمة الفاء كسرة السين ضمة الكاف. لدينا نهاية الكلمة ميم ساكنة وبعدها أخرى متحركة فالحكم إدغام مثلين مع غنة أكمل ما تكون سببت لي تشديد الميم. لأنفسكم من خير. لدينا نون ساكنة وبعدها حرف الخاء، الحكم إظهار حقيقي مع غنة ناقصة، نظهر النون ونظهر الخاء مع التفخيم. من خير. ننتبه من عدم ضم الشفتين وحصر الصوت داخل الفم، فلا نقول خير وهذا خطأ، والصواب خا. من خير تنوين وبعده حرف التاء، الحكم إخفاء حقيقي مع غنة كاملة مرققة. خير تجدوه. الجيم دائما مخرجه مقفل، احتكاك بسيط بين وسط اللسان ووسط الحنك الأعلى يعطيني هذا الصوت جي جو جا.
ومن الخطأ أن يقال جاجوجي، فهذه جيم عائمة. تجدوه، واو ساكنة ما قبلها مضموم فهو مد طبيعي. هو نتم ضمة الهاء دون الصلة لأنها سبقت بإسكان فالتغت الصلة. عند الله، لدينا نون ساكنة وبعدها حرف الدال، الحكم إخفاء حقيقي مع غنة كاملة مرققة. عند الله. ننتقل من فتحة الدال إلى تجديد اللام المغلظة في اسم الجلالة جل في علاه لأنه سبق بفتح. ولو وقفنا على الهاء نقف بالإسكان ونعطي المد العارض للسكون حقه. إن الله. نشد النون بغنة أكمل ما تكون، نغلظ اللام في اسم الجلالة لأنها سبقت بفتح، نرقق الهاء في نهاية الكلمة. إن الله بما. نتم كسرة الباء، لدينا ألف ساكنة ما قبلها مفتوح فهو مد طبيعي. بما تعملون. نصبر على العين فهو حرف بيني من حروف لين عمر. تعملون. لدينا واو ساكنة ما قبلها مضموم فهو مد طبيعي حال الوصل. بصير. نرقق الباء ونحذر من تفخيمها مع الصاد فلا نقول بصير وهذا خطأ. نتم كسرة الصاد ونعطيها أقل درجات التفخيم. نقف على الراء بسكون عارض مع الترقيق لأنها سبقت بياء ساكنة، ونعطي المد العارض للسكون حقه 2 4 6 حركات حال الوقف. نقرأ الآية من البداية. وأقيموا الصلاة وآتوا الزكاة وما تقدموا لأنفسكم من خير تجدوه عند الله إن الله بما تعملون بصير. وقالوا. نفخم القاف بأعلى درجات التفخيم لأنها مفتوحة وبعدها ألف مد طبيعي حركتين. لو. لدينا واو ساكنة ما قبلها مضموم فهو مد طبيعي. زمن قا هو مساوي لزمن لو. وقالوا لن يدخل. نون ساكنة وبعدها حرف الياء، الحكم إدغام ناقص مع غنة كاملة. لن يدخل. نقلقل الدال قلقلة صغرى لأنها ساكنة من حروف قطب جد. يدخو. نتم ضمة الخاء مع التفخيم. للجنة. يدخل. ننتقل من فتحة اللام إلى إسكان اللام القمرية، همزة الوصل تسقط في درج الكلام. لن يدخل الجنة. نقفل مخرج الجيم، نشد النون بغنة أكمل ما تكون. إلا. نشد اللام ونعطي المد الطبيعي حقه بعده حرف متحرك. من كان. لدينا نون ساكنة وبعدها حرف الكاف، الحكم إخفاء حقيقي مع غنة كاملة مرققة في كلمتين. من كا. لساني حر بين الفكين وأقترب من مخرج الكاف. من كان. ألف ساكنة ما قبلها مفتوح فهو مد طبيعي. كان هودا. ولا أقول كان فتصبح وكأنها مثنى. كان فتحة فقط. كان هودا أو. لدينا واو ساكنة ما قبلها مضموم فهو مد طبيعي. هودا. تنوين وبعده الهمز في كلمتين، الحكم إظهار حقيقي مع غنة ناقصة. أو نصارى. لدينا واو ساكنة ما قبلها مفتوح فهو حرف لين. نرقق النون، نفخم الصاد بأعلى درجات التفخيم. نصا. نصا. وننتبه من تخليصها من التفخيم فلا نقول نصا وهذا خطأ. نصارى. أيضا نفخم الراء بأعلى درجات التفخيم. لدينا قلي موضع وقف. تلك. نصبر على اللام فهو حرف بيني من حروف لين عمر. أمانيهم. لدينا ألف ساكنة ما قبلها مفتوح فهو مد طبيعي. نتم كسرة النون، نشد الياء مع إتمام الضم، نتم ضمة الهاء ونصبر على الميم فهي ساكنة. أمانيهم وليس أمانيهم وهذا خطأ. قل هاتوا. نتم ضمة القاف، لدينا لام ساكنة حرف بيني. هاتوا. ألف ساكنة ما قبلها مفتوح فهو مد طبيعي. أيضا لدينا واو ساكنة ما قبلها مضموم. نوازن أزمنة المدود الطبيعية. هاتوا. برهانكم. نفخم الراء لأنها ساكنة وسبقت بضم. لدينا ألف صغيرة ما قبلها مفتوح فهو مد طبيعي. نتم ضمة الكاف، لدينا ميم ساكنة نهاية الكلمة وبعدها همز في الكلمة التي تليها، الحكم إظهار شفوي مع غنة ناقصة. برهانكم إن كنتم. لدينا نون ساكنة وبعدها حرف الكاف في الكلمة التي تليها، الحكم إخفاء حقيقي مع غنة كاملة مرققة. أيضا داخل الكلمة
كنتم، لدينا أيضا نون ساكنة وبعدها حرف التاء، الحكم إخفاء حقيقي آخر. آتي بالإخفاء الأول ثم الثاني، لا آتي بحكم دون الآخر، لا آتي بحكم وأنسى الآخر. هذه من الأمور جدا المهمة. وتنبيه آخر مهم وهو نهاية سطر وبداية سطر جديد. قد يتشكل لدينا حكم من الأحكام أو مد من المدود يجب أن ننتبه له كثيرا ونكون بكامل تركيزنا أثناء قراءة القرآن. كما لدينا هنا بهذا المثال نهاية كلمة كنتم ميم ساكنة وبداية كلمة صادقين حرف الصاد، فالحكم إظهار شفوي مع غنة ناقصة. إن كنتم صادقين، نفخم الصاد بأعلى درجات التفخيم مع إعطاء المد الطبيعي حقه. نتم كسرة الدال والقاف. نقف على النون بالبينية، هي من حروف لعمر، قبلها حرف مد، فالمد عارض للسكون لأننا وقفنا على النون بسكون عارض، يمد بمقدار 2 4 6 حركات وقفا وطبيعي وصلا. وقالوا لن يدخل الجنة إلا من كان هودا أو نصارى تلك أمانيهم قل هاتوا برهانكم إن كنتم صادقين. بلى، ألف ساكنة ما قبلها مفتوح فهو مد طبيعي. لدينا جيم جواز الوقف. من أسلم، نون ساكنة وبعدها الهمز، الحكم إظهار حقيقي مع غنة ناقصة. أسلم، نصبر على السين فهو حرف رخو مستفل فيه صفير. وجهه، نقلقل الجيم قلقلة صغرى فهي من حروف قطب جد حال سكونها. وجهه، نتم ضمة الهاء ونصلها بواو مدية بمقدار حركتين صلة صغرى. لله، نرقق اللام في اسم الجلالة جل في علاه لأنه سبق بكسر. وهو، نتم ضمة الهاء وننتبه كثيرا لعدم إسكانها فلا نقول وهو. وهو محسن، نصبر على الحاء ونعطيه صفاته. نتم ضمة الميم كسرة السين. لدينا نهاية الكلمة تنوين وبعده حرف الفاء، فالحكم إخفاء حقيقي مع غنة كاملة مرققة. محسن محسن فله أجره. نهاية الكلمة مع نهاية السطر لدينا هاء مضمومة، نتم ضمتها ونصلها صلة كبرى بمقدار 4 إلى 5 حركات لأنها سبقت في بداية السطر الآخر بهمز. إذن نعيد ونكرر، ننتبه لتشكل الأحكام في نهاية السطر وبداية سطر آخر. أجره، نقلقل الجيم، نتم ضمة الراء مع التفخيم، نصل الهاء بصلة صغرى بمقدار حركتين مع الضم. أجره عند، لدينا نون ساكنة وبعدها حرف الدال، الحكم إخفاء حقيقي مع غنة كاملة. عند ربه، نفخم الراء، نتم كسرة الباء مع التشديد، نصل الهاء بيا مدية صلة صغرى بمقدار حركتين. ربه ولا، مد طبيعي بمقدار حركتين. خوف، واو ساكنة ما قبلها مفتوح فهو حرف لين زمنه ما دون الطبيعي. خوف عليهم، تنوين وبعده حرف العين، الحكم إظهار حقيقي مع غنة ناقصة. عليهم، يا ساكنة ما قبلها مفتوح فهو حرف لين، نتم كسرة الهاء. لدينا ميم ساكنة وبعدها حرف الواو، الحكم إظهار الشفوي، وأظهر ما تكون الميم عند الواو لاتحادهما بالمخرج، فلا نقول عليهم وهذا خطأ، والصواب عليهم ولا، ما الطبيعي بمقدار حركتين. هم يحزنون، نتم ضمة الهاء. لدينا ميم ساكنة وبعدها حرف الياء، الحكم إظهار شفوي مع غنة ناقصة. يحزنون، نعطي الحال همسة والرخاء وبقية الصفات. نتم ضمة النون الأولى بعدها حرف مد، نقف على النون الثانية بسكون عارض وقبلها حرف مد، فالمد عارض للسكون يمد بمقدار 2 4 6 حركات وقفا وطبيعي حال الوصل. بلى، من أسلم وجهه لله وهو محسن فله أجره عند ربه ولا خوف عليهم ولا هم يحزنون. سبحانك اللهم وبحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك.